جهزت كوبايتين من اللبن، ضفتهم كده في طاسة او صينية، ضيفة عليهم معلقتين كبار من السكر او 3 زي ما تحبي. دفتهم بس شوية كده على النار. في الطبق التاني ده في معلقتين كبار من السمنة البلدي. بدأت اجيب بقى الرقاق واغطسه كده في اللبن بالسكر، وعلى طول بضيفه في صينية. الصينية دي كنت دهناها كده برضو بمعلقة من السمنة. بضيف بقى رق كده من الرقاق او طبقة طبقة من الرقاق بالشكل ده. بين كل طبقة بندهن كده شوية من السمنة لحد ما نخلص كل الطبقات اللي معانا. بنضيفها كده في اللبن اللي متحلي طبعا بالسكر، وبعدين رشة كده من السمنة، اخر شوية بقى من السمنة بضيفهم على الوش. بدخلها بقى الفرن. كمان ممكن تسويها على عين البوتاجاز، يعني زي ما تحبي. دخلتها بقى الفرن على طول، ما بتاخدش وقت وبتستوي معانا. رشيت بس فوق الوش كده رشة بسيطة من السكر. ممكن كمان تضيفي على الوش قشطه لو حابه. دخلتها بقى فرن سخن على درجه حراره 200. لما اخدت لون كده من تحت والحروف شغلت لها الشوايه، واول ما خرجت معانا ضفت لها كوبايه من اللبن. كوبايه اللبن دي اتبقت معانا من اللبن اللي انا كنت بسقيه فيه في الاول، يعني مقدار اللبن كله اللي استخدمته كان كوبايتين. بضيفه بقى على طول كده والفطيره سخنه معانا بيتشرب اللبن زي ما شفنا كده. ضفت لها كمان شويه من السكر البودر وشويه من الزبيب. زودي بقى السكر لو حابه، وقت التقديم تزودي كمان سكر او لبن